السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله متتبعي الكرام. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفه زوينه بزاف للسعال او الكحه، يعني فعاله جدا جدا وبتجربتي الشخصيه يعني على الابنه ديالي. من نهار ولات كتجيها زعما هاد الكحه، وليت دائما كنلجأ لهاد الوصفه هذه لانها فعاله وكتشافيها من الكحة في مدة 3 أيام تقريبا إلى 4 أيام، وبسرعة ما كتبقاش هذيك الكحة الحرشة الخايبة اللي فيها هذاك العمار، هذاك النخايخ اللي كيكونوا لداخل. اذا غادي نحتاجو في الوصفه الى ثوم مسلوقه، فص ثوم مسلوق كيف ما كتلاحظوا. نزولوا ليه داك الراس اللي انا دابا كنزول فيه، وغادي نحتاجو زيت الزيتون، وغادي نحتاجو العسل الحر. نمعسو هاد الثومه هادي. بعد ما معسنا هاد الثومه غادي نضيفو عليها واحد معلقه صغيره ديال العسل باش نحليوها للاطفال، لان العسل في نفس حد ذاته راه حتى هو كيشافي من هاد الكحه هادي، ولكن مزيان اننا نزيدو فيه واحد شويه، يعني معلقه مملوءه صغيره باش يغطي ليهم المذاق ديال هذيك الثوم ويتناولوها لينا. ثم نضيفو معلقه صغيره كذلك من زيت الزيتون تكون مملوءه، ونمزجو المكونات بثلاثه اللي بما فيها انا زدت شويه في المحيط، عندي معلقه صغيره شويه، فتقريبا درت 2 معالق صغار ديال زيت الزيتون. مزجت هاد العناصر بثلاثه، الثومه العسل وزيت الزيتون، مزجوهم مزيان كيف ما كتلاحظوا باش ينسجموا ويسهل علينا اننا نعطيهم الطفل الصغير يتناول هاد الخلطه هذه. اذا كيف ما كتلاحظوا انا هنا غادي نقدم لكم 3 طرق من هاد الثوم هذا، من هاد الخلطه هذه اللي كتساعد في الحمايه من السعال او الكحه. كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ الثوم، كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ فص ثوم بلا ما نسلقوه بلا والو، ماشي بحال الطريقه الاولى، وغادي نزولوا ليه القشره ديالو، وهذاك الجزء ناخذ الربع ديال هذا الفص هذا كيف ما كتلاحظوا في الصوره، وغادي نستعملوه كشكل قويلبات اللي كنعملوهم الاطفال من الاسفل يعني في المخرج ديالهم. بعد ما نكونوا دهناه بزيت الزيتون باش يسهل انه يتسلق في المؤخره ديال الاطفال ديالنا. هذا حتى هو لمده 3 ايام بحال الخلطه الاولى اللي مع العسل وزيت الزيتون والثوم المسلوق، كلهم 3 الايام متابعه هكا كنضمنوا اننا عطيناهم واحد الوصفه اللي هي فعاله قد لهم الغرض في انهم يتشافوا بالسعال او الكحه. اما بالنسبه للطريقه الثالثه اللي هي سبق لي وذكرتها في واحد الفيديو وبزاف الاخوات سولوني عليها باش نفسرها لهم اكثر واكثر، غنفسرها لكم في هذا الفيديو هذا. الطريقه الثالثه اللي فيها اللي كيكون فيها زيت الزيتون مرقده فيه فصوص الثوم، يعني واحد القدر ديال زيت الزيتون مرقدين فيه شي 3 أو 4 فصوص ثوم، ونخليوه لمده 48 ساعه لحتى يطلق لينا هذاك الثوم في الزيت. نحصلوا على مركز زيت الزيتون بالثوم. في هذه الاثناء ممكن اننا نسخنوه بعد 48 ساعه، نسخنوا هذاك الزيت اللي مرقده فيه الثوم وندهنوا لاطفالنا بزيت الزيتون على الصدر ديالهم. عاد ممكن نعطيوهم الوصفه الاولى او الثانيه سواء على شكل قويلب او على شكل خليط بالعسل وزيت الزيتون والثوم مسلوقه. يعني ممكن اننا نستعملوا الخلطه الاولى مع زيت الزيتون اللي مرقده فيه الثوم وندهنوا لهم صدرهم سخون يكون دافي، او ممكن نستعملوا قويلب وندهنوا لهم بداك زيت الزيتون اللي مرقده فيه الثوم كذلك يكون دافي، او ممكن نستغناو على هذاك زيت الزيتون اللي مرقده فيه الثوم وكندفيه، وممكن نستغناو عليه ونقتصروا على وحده من هاد الوصفتين الاولتين لانها بوحديتهم راه فعالين جدا جدا، وهذه عن تجربه شخصيه والله شاهد على ما اقول، لان مادام انها نفعتني وفرحت بالنتيجه فما بغيتش نبخل عليكم، لانني عطيت واحد الاشاره في واحد الفيديو سبق لي عطيت اشاره ولقيت واحد الاخوات سولوني بزاف على هذه النقطه، يعني انتبهوا ليها وتمنوا انني نفسرها لهم اكثر واكثر، فاضطريت انني ندير فيديو باش نشرح لكم الطريقه اللي كنستعمل شخصيا.
اذا كنتمنى هاد الطريقه انها تنال اعجابكم وتجربوها لوليداتكم وتنجح لكم، واللي نجحت لها ما تنساش انها تكتب لي تعليق تحت هذا الفيديو وتقول لي واش النتيجه مزيانه ولا ماشي مزيانه، لان هذا كيفرحني بزاف. والله يشافي لكم وليداتكم جميعا خاصه في هذا الجو هذا الامراض كثيره. ودمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.